اونجستري. غادي نمشيو للتمرين الاولاني. قبل ما غادي نمشي للتمرين الاولاني، بالنسبه للالكتروليز او ما يسمى التحولات القصريه، لي ترانسفورماسيون فورسي، اللي خصكم تعرفوا هما ان دوك القوانين اللي درنا في لي بيل راه ما تيتغيروش الا حاجه واحده. اشنو هي؟ غادي ندير واحد الثيرابي، انا الثيرابي ديالكم دابا في الالكتروليز تندير واحد الكتاب، تنديروا فيه دو بلاك بحال الشكل ديال لي بيل، دو بلاك هكا. غير في لي بيل تيكونوا شي مرات سيباري، شي مرات تيكون بيناتهم شي اوبستاكل اللي تيخلي لي زيون يدوزوا. ناخذوا واحد لا سوليسيون اللي فيها دو بلاك. اوكي، هاد لي بلاك تيكونوا فيها ايونات، بيان سور كاين ايونات موجبه وايونات سالبه. باش يوقع لنا التفاعل ديال التحليل الكهربائي، نحن مطالبون باش يكون هنا ان جينيراتور. في التحولات ديال الاعمده كيكونوا التفاعلات التلقائيه اللي هما لي ترانسفورماسيون سبونطاني. وفي لي ترانسفورماسيون سبونطاني كنا تلقاو كي ار انيسيال اسرع من كا ليفولوسيون في السون ديريكت، هنا تيكون كونترير. في التفاعلات تيطرح لنا الاشكال ديال الكاثود والانود. ملي تنجيو للجينيراتور سيبوزون بان هذا لو بول بوزيتيف وهذا نيجاتيف ديال الجينيراتور. بول بوزيتيف نيجاتيف، اذا كان هذا لو بلس وهذا لو موان تيعني ان لا بلاك غتكون شارجي بوزيتيف، هذا غتكون شارجي نيجاتيف. بالنسبه للنيجاتيف في لي بيل اش كنا نسميوها؟ كنا نسميوها الانود. اش غتسمى هنا؟ كتبوا لي نعرف واش عندكم شي عرب ولا لا. كتبوا لي واش كاين شي عرب ولا لا. بالنسبه بالنسبه للناقص تكون الكاثود. هذا اختلاف بين التحولات القصريه وبين ماذا؟ وبين الالكتروليز. في لي بي تكون هذه انود، هنا تكون لا كاثود. اما في البوزيتيف تكون كونترير، تكون لا انود. هذا اختلاف الاول. الحاجه الثانيه في الاعمده شنو تنقولوا بان في الانود تكون اكسده انوديه. انا باغي نسولكم واش حتى في الالكتروليز غادي تبقى اكسده انوديه؟ كتبوا لي وي او نو. تري بيان. وبالنسبه للكاثود تكون لا ريدكسيون كاثوديك، الاختزال الكاثودي. اذا اللي تيتبدل فقط هو السميه ديال لو بول بوزيتيف ونيجاتيف، هو اللي غيتبدل. ملي غادي نجيو للصوص ديال لو كورون الكتريك، داكشي واحد يمشي رسمو ليا بحال هكا في روتونسيون، لان اللي تيفرض المنحى ديال الكورون في الكهرباء هنايا هو الجينيراتور. خاص لو كورون الجينيراتور هو اللي تيدخل باش يرغم لو سيستيم باش التفاعلات اللي غادي يوقعوا ماشي تلقائيه ولكن قصريه، معناتها تنفذ الصوص ماشي ديريكت، الصوص انفيرس الى قارنتي بلي بيك. دونك لو كورون الكتريك تيمشي من لو بول بوزيتيف دو جينيراتور. اتونسيون، لي زيليكترون غادي يخرجوا من لو سونس النيجاتيف ديال الجينيراتور. هذا هو المبدا العام اللي فورمول. ما يحتاج نقول لكم بان لا كونتيتي دو ماتيير دي زيليكترون توجور هي اي فوا دلتا تي سور كوا سور فاراداي. ما يحتاج نقول لكم بان اي فوا تي سي لا كونتيتي ديليكتريسيتي سور كوا سور لو فاراداي. ما يحتاج نذكر بان ان فاراداي هي لا كونستانت دافوغادرو فوا او. ما يحتاج نقول لكم بان لا كونتيتي دو ماتيير دي زيليكترون المتبادله تكون شي عدد الفا ملتيبلي بار اكس. هذاك العدد الفا تنجيبوه انطلاقا من لي دوني سيكوانسيون. باش هادشي تفهموا كامل غادي ندخل مباشره الى التمرين الاولاني اللي صيفط لكم قبل قليل. التمرين الاولاني هو هذا، ردوا معايا باش تصبروا عافاكم. عندنا واحد لا سوليسيون فيها ايونات اس ان 2 بلس ليتان، ايونات الايتان قصدير، وايونات السلفات اس او 4 دو موان. هنا غادي نديروا دو بلاك ميتاليك، واحد لا بلاك ديال لاسيي الفولاذ بالعربيه. هاد لا بلاك ايميرجي توتالمون، يعني هاد لا بلاك هذه مدخلينها في لا سوليسيون كامله. ولا بلاك الثانيه سي لا بلاك دو غرافيت. لو غرافيت هو واحد النوع تاع الكربون اللي ايميرجي
ولكن ماشي توتالمون. هذا التمرين اشنو هو الهدف ديالو؟ الى قريتو ليكزيرسيس الهدف ديالو هو ان بغينا نديرو تغطيه راه وارده في التمرين، تغطيته قطعه من الفولاذ بنفيليز القصديه. يعني لوبجيكتيف هنا لو بوت، شوفوا معايا مزيان، لو بوت هو هاد لا بلاك ديال الفولاذ، هاد لا بلاك ديال لاسيي، الهدف ديالنا هي باش نجويوها نغطيوها، خاصها تغطى كامله كلها، خاصها نغطيوها بماذا؟ بالميطال فيليز ماذا؟ القصدير ليدا. بحال مثلا عندنا واحد الخط نتاع النقره بغينا نجويوه، بغينا نغطيوه بالذهب، تنديو الذهب اللي كنقولوا ليه ديك الهضره ديال شللو معنا غطيه بالذهب. نفس العمليه لوجيكتيف كنقول ردوا البال. هذا النوع تاع التمارين كيكونوا في الامتحانات بزاف، تيقول لك عندنا واحد لابلاك بغينا نغطيوها، اذا هذه لوبجيكتيف اننا خصنا نغطيوها بالفيليز ديال ماذا؟ ديال ليطا. تيجي السؤال الاولاني لا بروميير كيستيون، تيقول لك اسيدي في لا بروميير كيستيون قال لك واش الصفيحه ديال الفولاذ لا بلاك ديال لاسي، هذيك لا بلاك ديال لاسي واش خصها تكون اون كاثود او بيان خصها تكون لانود؟ ولكن جوستيفيي فوتر ريبونس باش تستافدوا شويه. بغيت الراي ديالكم، كتبوا لي واش كاثود ولا انود. ايوب مساعد كاثود. دابا واحد اللي جاوب وفين كان الحاج؟ يلا كتبوا اللي بغيتوا، كتبوا اللي بغيتوا. كاثود. ايوب وحده اللي جاوب لي. الله يجعل البركه، الله يجعل البركه، الله يجعل البركه. ها هما تيبانوا كاثود كاثود كاثود. الجواب في بعض الاحيان تيكون صحيح وانا ما تنشكش الجواب ديالكم، ولكن لا ريداكسيون في الفرض، لا ريداكسيون اشنو هي لا ريداكسيون؟ اش غتكتب؟ راه الا عطيتي لا ريبونس سون جوستيفيكاسيون راه غتخربق. كي غدير ليها؟ اشنو هو الهدف؟ الهدف قلنا بان خاصنا اس ان يكون سور لا بلاك، معنى ان لو فيل الى جيتي تكتب مس في المعادله دو ليكواسيون اللي غادي توقع او نيفو ديال لاسيي، لا بلاك ديال لاسيي. انا غنجي دابا لا بلاك ديال لاسيي، بغيت نكتب مس في المعادله ديالها. شي واحد جاي، شكون هو الناتج لو برودوي؟ لو برودوي هي ديك لا ماتيير اللي غادي توضع في هاد لا بلاك هادي، اللي غتبوزها في لا بلاك. شكون هاد لا ماتيير هادي؟ هي الفقاس دير اس ان، هذا السهم تاع ديبو. السؤال الذي يطرح هاد ليتام اللي غادي يجينا في هاد لا بلاك هادي، هاد اللون الاحمر سي ان ديبو ديال ليتام، فين هو لوريجين ديالو؟ انا عندي اس ان دو بلس اس او 4 دو موان، ما يمكنش اس او 4 دو موان تعطي اس ان، صافي دير ان الايونات ديال اس ان هما اللي غيمشيو لهاد لابلاك هادي يتحولوا اون كوا؟ اون نيتا. يعني ان لي زيون اس ان دو بلس هما اللي غيدوزو الاس ان. بور ايكيليبري لا رياكسيون خاصنا دوز الكترون. هاد نصف المعادله سي تان كان ديلكترون، دونك سي اون كوا؟ C'est une réduction, puis c'est un gain d'électrons, ou la réduction, elle se fait quoi? Cathodique. إذا c'est une réduction cathodique, غادي نكتب ليه réduction cathodique. Et dans l'acier, c'est quoi? C'est la cathode. ها la réponse ديالو. كي القضية بلا ما ندير نفس المعادلة. دابا SN c'est un métal صحيح. ملي غادي يجي من الايون ميتاليك، ديما لي زيون ميتاليك تتوقع لهم الى ريدكسيون بلا ما ندير معادله. كاين ان ديبو ديال الميتال، هذاك الديبو ديال الميتال غادي يجي من لي زيون ميتاليك، لي زيون ميتاليك توجور سون بوزيتيف، دونك توقع لهم الى ريدكسيون. لي زيون ميتاليك كيسيبيس توجور الى ريدكسيون، دونك ريدكسيون كاثوديك. كويس قلنا بان سي اون كاثود. دونك دابا قضيه دابا باش يوقعوا التفاعلات بعدا خاص يكون عندي لو جينيراتور، ما يمكنش يكونوا تفاعلات بلا جينيراتور. اذا هذا قلنا سي كوا؟ سي لا كاثود. واذا كان هذا كاثود اوتوماتيكمون هذه غتكون ماذا؟ الانود اللي هو البوزيتيف،
والكاثود غادي يكون ماذا لا بلاك نيجاتيف. دونك هاد لا بلاك تاع ليثان غادي تكون نيجاتيف ولا بلاك تاع ماذا تاع الجرافيت غتكون بوزيتيف. نقدر دابا نجبدوا واحد الحاجه اخرى، هذا هو لو بول نيجاتيف تاع الجينيراتور، هذا لو بول بوزيتيف تاع الجينيراتور. نقدر نزيد عندي حاجه اخرى هنا، هذا لو سونس ديال ماذا ديال لو كورون سيركوي، وهذا غيكون هو لو سونس ديال ماذا السيركيلاسيون ديال ليزيليكترون في السيركوي على الاكستيريور. اذا كانت شي حاجه ما فهمتوهاش ممكن تدخلوا تعطوا الاراء ديالكم. السؤال الثاني، السؤال جوج، دابا او نيفو د لا كاثود اش قلنا كاين ان ديبو تاع اس ان. السؤال الذي يطرح اش غيكون جهه لانود؟ قراو لي التمرين مزيان. قال لك يلاحظ انتشار غاز ثنائي الاكسجين بجوار الكترود جرافيت. دونك تنتكلموا على لو جرافيت. قال لك كاين ان ديكاجمون ديال ماذا غاز او2، يعني ان بجوار او نيفو ديال البلاك هذه ما كاينش شي ديبو ميتاليك، ولكن كاين ان ديكاجمون غازو ديال ماذا او2. قال لك سيدي كتب لي المعادله ديال التحليل الكهربائي. المعادله التحليل الكهربائي معنى ليكواسيون جلوبال. باش ندير ليكواسيون جلوبال خاصني نكتب عندها دومي ايكواسيون اللي غتكون او نيفو ديال سميتو. شكون هو الناتج ديالنا؟ هو O2. شكون هو؟ كتبوا لي في الشرط لو رياكتيف. شكون هذا لو رياكتيف اللي غادي يعطيني O2؟ التمرين راه صيفطو لكم، عطيوني شكون هو لو رياكتيف اللي غادي يعطينا O2. راه كاين جمهور، حاولوا تشوفوا التمرين وعطوني لا ريبونس باش ما نتعطلوش. تري بيان اش دوزو. واحد كاتب لي علامات استفهام، طلع الشيطانات من علامات الاستفهام. تقرا التمرين. اش دوزو هو اللي غادي يعطينا O2. il faut équilibrer deux atomes d'oxygène, il faut multiplier par coefficient 2. Vous avez 4 hydrogènes, il faut ajouter sous forme de quoi? Des ions quoi? H+. عندكم 4 charges positives, on a besoin 4 charges négatives. Gagner l'équation globale. L'équation globale خصني نجمع انصاف المعادلات. واش الاستاذ كتبوا لي في الشرط واش لي دومي زيكواسيون واش تدير فلاش وحده ولا دو فلاش؟ واش اون فلاش ولا دو فلاش في لي دومي زيكواسيون؟ يلا مساعد جوج. في ليكواسيون جلوبال كتبوا لي في ليكواسيون جلوبال المعادله الحاصله فلاش ولا دو فلاش. اون توكا داكشي اللي تديروا في القسم ولا غتخدموا به. مريم فلاش وحده سير الله. باش غادي نجبد ليكواسيون جلوبال عندكم 4 électrons et si vous avez 2 électrons il faut multiplier quoi le tout par 2. غتعطينا جوج ديال SN 2 SN2+ en solution aqueuse. هي غنزيدوا عليها 2 H2O. هي 2 H2O غتعطينا 2 ديال ماذا ليثان اللي هو SN plus quoi O2 et plus quoi 4 ions H+, les ions aqueux, O2 gaz, S1 solide, l'eau liquide. هي l'équation globale de la réaction. هذه ما كاينش حاجه. السؤال المهم 3. السؤال 3 غنجيو لا تروازيام كيستيون. هذا التفاعل ماشي تلقائي، هو التفاعل القصري. اذا قال لك الاستاذ في الفرض اشنو هو الضغط تاع لو جينيراتور، غتقول لي il impose le sens du courant, il oblige مهمة يرغم il oblige le système باش تكون une réaction في le sens inverse ماشي le sens direct. وهذا الجينيراتور تيزود لو سيستم بالانرجي، تيعطي الانرجي باش توقع تفاعل في الملحه المعاكس. السؤال الثالث عطاوني لا ديوري دو الالكتروليز، قالوا لي بان التحول استغرق لينا 10 ديال الدقائق 10 مينوت ديال لا رياكسيون، يعني خلينا خدام 10 مينوت. ا كونديسيون لا فالور دو لانتونسيتي دو كورون عطاوها لينا كونستانت هي 5 امبير. هما يطلبوا لي بيان سور السؤال اللي غيطلبوا لي شنو هو؟ اشنو هي لا ماس ليثان ديال ديبوزات؟ قال لي خرج لي لا ماس ديال ليثان التي توضعت معنا ديال ديبوزات سوغ لا بلاك. لا ماس دو ليثان
وقالوا لي الحجم ديال الغاز المتصاعد. يعني بغينا جوج د الحوايج، بغينا لا ماس ديال هذا، لا ماس ديال هذا، وبغينا لو فوليوم ديال هذا اي لو فوليوم ديال او 2. في الراي ديالكم شكون اللي ياخذ الكلمه يقول لي كي غندير؟ نخرج لا ماس ديال ليتان اللي ديبوزات او كور ديال الالكتروليز. يلا مساعد نديرو الطابلو دافونسمون. سي تري بيان، سي تري بيان. اي عبد الرحيم تري غنمشيو للطابلو دافونسمون. كنجيو لهنايا اس ان دو بلس كونتيتي دو ماتيير انيسيال نسميها ان ا. ما عنديش معلومات باش نحسبها، ما عنديش معلومات، ما عندي ما ندير لهم. اش دوزو كاين بعض الاس تي دي يديروا اون اكسي، كاين اللي تيدير شرطات ما غير حتى حاجه. اس ان في الاول زيرو، لان اس ان ما كانش عندي في الاول شي حاجه سميتها اس ان في الطابلو، ما عنديش والو زيرو. او 2 ما كاينش، هذا ما كاينش. غنمشي لي طافينال غتعطينا ان ا موان 2 كوا اكس. واش تديروا اكس فينال ولا اكس ماكس؟ اكس فينال ولا اكس ماكس في ليطا فينال؟ في ليطا فينال اكس فينال. ملي تديروا اكس فينال علاش ما درتوش جوج ديال فلاش؟ علاش ما درتوش ديال فلاش؟ يلا جاوب. اون توكا شوف هاد الهضره باقي الوقت اللي غادي نناقشوها. دابا حنا تنخدموا الفرض اكس فينال، حطوا اكس فينال كاين حتى مشكل. اش دوزو اون اكسي كاين كوفيسيون 2 دونك 2 اكس فينال، كاين كوفيسيون 1 دونك غادي نحطوا اكس فينال اش بلس 4 اكس فينال. وداك اش بلس دابا واحد الولد كاتب لي تنديروا اكس ماكس. كل واحد يكتب داكشي اللي داير. هاد الحصه خاصه بالفرض ابري وغادي نناقش معكم لان الوقت ضيق. وهما اش قالوا لي انا في التمرين ردوا البال، راه ما قالوا ليش غادي طافينا، قالوا واحد المده ديال طالتي، واحد المده ديال طالتي. انا غادي ندير لا ليطا انترميديير، ليطا انترميديير ان 1 موان 2 اكس. هنا غتولي عندي 2 اكس، وهنا غتولي اكس، وهنا غتولي ماذا 4 اكس. بغيت لا ماس. تعرفوا كاملين ان لا ماس توجور سي كوا؟ سي لا كونتيتي دو ماتيير فوا لا ماس مولير. انا بغيت لا ماس ديال اس ان، طبيعي غادي ندير لا كونتيتي دو ماتيير ديال اس ان في لا ماس مولير ديال اس ان. لا ماس مولير دو اس ان كاينه في التمرين راه مليوحه تما. دابا الاشكال كتبوا لي افاكم من الطابلو دافونسمون باش غادي نعوض لا كونتيتي دو ماتيير اس ان، ولكن في واحد لاطات تي. لاطات تي هي لا كاز انترميديير تي. يلا قولوا لي افاكم اس ان. شوفوا لا كاز، سمحوا لي نحيد تي من هنا. طابلو دافونسمون خصني يبقى باين. لا تي هي هادي و اس ان هو هذا على كاز اس ان. كتبوا لي باش غادي 4 اكس فينال غير لا 4 اكس فينال ديال اش بلس غير ديال اش بلس هكذاك 2 اكس. شوفوا مزيان اس ان لا كونتيتي دو ماتير هي 2 اكس. هنا غتولي عندي 2 اكس. انا عندي واحد السؤال. ايماجيني بان ليطا كان في الاول ماشي زيرو، كان مثلا غادي نسمي لا كونتيتي دو ماتير ديالو باغ اكزومبل ان 2 كان في الاول. اذا كانت ان 2 هنا غتولي ان 2 زائد 2 اكس، هنا غتولي ان 2 زائد 2 اكس فينال. في هذه الحاله هذه اش غنكتب هنا؟ واش غنكتب 2 اكس ولا غنكتب ان 2 بلس 2 اكس؟ كتبوا لي الجواب. واش غادي نكتب 2 اكس ولا ان 2 بلس 2 اكس؟ واحد اللي جاوبني، جوج جاوبوا مزيان كلشي وقف. هادو اللي جاوبوني تري بيان شكرا جزيلا. ماس امبوزي. اكرم ما تكتبش الجمله بالفرنسيه، كتب لي بالضبط انت اش غتكتب. واش غتكتب 2 اكس؟ واش غتكتب ان 2 زائد 2 اكس؟ ما كرهتش اكرم قال لي 2 اكس. شوف الدراري راه ملي ما تفهموش الحاموله ديال اللغويه ديال الكلمه راه غتاكلوا الدق. اشنو هاد؟
c'est la masse déposée. La masse déposée بالعربية الكتلة المتكونة. إلى أنت تتقلب على الكتلة المتكونة خاص تكتب لا كونتيتي دو ماتيير المتكونة سيتادير لا كونتيتي دو ماتيير فورم. أولا ان دو ماشي فورمي، ان دو كانت في الأول. راه هاد القضية ديال هاد الكتابة هذه راه خطيرة جدا. راه ملي تنقولوا الكتلة المتوضعة، خاص تكتب كمية المادة المتوضعة ماشي المتوضعة، الناتجة. ما تندخلوش لا كونتي ماتير الأولانية، لأن الأولانية كانت قبل. هاد ان دو اللي كاينه تشوف فيها انت راه كانت قبل، ما سميتهاش المتوضعة. هذه كلها سميتها كمية المادة فينال، ما كاين حتى مشكل، ولكن ما سميتهاش المتوضعة. شتي بالدارجة شكون هي المتوضعة؟ داكشي اللي تزاد على القديم. انا تنخاف تكون هنا تخرج صغير، هذيك ما تدخلوهاش، غديروا 2 اكس. فيت اتونسيون هاد الاخطاء هذه، اذا غنحيدها حيد. ملي غادي نجيبوا اكس، اي عبد ابراهيم قال لي زربت، بقى تزرب مزيان بقى تزرب. ملي غنجيبوا اكس، لا كونتيتي دو ماتيير ايشونجي دو البال، اون ملتيبلي بار 2. هنا كاين 4 الكترون، هنا 4 غتولي هي 4 اكس. سي كوا لا كونتيتي دو ماتيير اي فوا تي سور فاراداي. او من تما غتجيبوا اكس العام سيدي، سي حرفيا بحال اللي فيه عطينا اي فوا تي سور 4 اف، وغتجي تعوضوها لي هنا. غتعطينا هي 2 فاكتور دو اكس، اكس هي اي فوا تي سور 4 اف ملتيبلي بار لا ماس مولار. اي كاينه ماس مولار كاينه اف كاينه، وتخرج مع ماس. وهاد لا ماس اللي هي ديبوزي راه هي اللي سميتها لا فارياسيون دو ماس ديالها، لان الشمر اش تيقول لك؟ اما خرج لا ماس ديبوزي ولا لا فارياسيون. لا فارياسيون هي داكشي اللي تزاد ولا داكشي اللي نقص، وكنا تنديروها في في هذه دوزتها. غادي نمشي لو فوليوم، لان الاسئله متشابهين. بغينا لو فوليوم ديال او 2 فورم لا كونتيتي دو ماتيير فاش لي غاز. سي لا كونتيتي دو ماتيير ديال او 2 فورمي فوا لو فوليوم مولار. طابلو دافونسمون فين او 2؟ او 2 ها كاينه اكس وحده. اكس شتي واخا تكون هنا ماشي زيرو، غتاخد اكس بحال الحاله اللي دازت وتحسب. هذا امتحان وطني تيبان لي انا بان ما فيه حتى شي اشكال نهائيا، في مره غيان ني ديفيسيل. مزيان، غادي نشد هذا التمرين، غادي نزيد سؤال اضافي، ولكن سمحوا لي لا اظن انه غادي يكون في الفرض، ولكن ما تعرف غادي نقلب كلشي. شتي هاد لابلاك تاع ليتا، لابلاك تاع ليتا هي هادي، ها هي لابلاك تاع ليتا. ردوا الباب، غادي نشويكم شويه. شكون اللي بغى يكون العصا يقول انا؟ شكون اللي بغى يتخنق يقول انا؟ لا واحد. شوف راه غادي نخنقكم، عطلبوا عاود هذا الشيء الشهي، هذيك الشهيه، عاود هذيك شنو هي؟ شكون اللي بغى نعطيك واحد السؤال قاصح خايب ما فيه ما يتشاف؟ شكون اللي مستعد يقول انا؟ وهذا تمرين حشومه، والله ما تمرين ما حتى حاجه، حتى واحد ما وليدوش. الراك ديالنا شادي ومساعد وصاحبي راه انتهوا المرضي. واش باغيين سؤال قاصح؟ جاوبني قول لي وي ولا لا. يلا جاوب. مساعد باغي سؤال قاصح؟ شوف الحاج زوينه ما كاين مشكل. شوف الحاج، انا في الحقيقه بغيت واحد السؤال اللي غادي يبين لكم واش تفهموا ولا لا. تعال هذه هي لابلاك ديال لاسي. لابلاك هي هذه لابلاك ديال لاسي في ليطا انيسيال، يعني مازال ما طبع فيه والو.
باقا تديرها جديده، ولكن مازال ما وقع فيها حتى لا توضع الى جوج. زيد استاذ، غادي نمشيو للحظه ديال التوضع. غنمشي لابلاك هكا، ولكن في ليطافين اش وقع فيها؟ توضع فيها الفيليس، توضع من الجناب الخارجي، بحيث شديتي مثلا القرعه هذه، هاد القرعه ياك شديتيها وبقيتي تصبغها من برا، صبغتيها كامل من برا، ماشي من الفوق والتحت، لا غير من الجناب هكا. يعني غادي يبان لي واحد الفيليس تزاد في الجنب بحال هكا. شوفوا مزيان صح؟ شوف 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 شوف. يعني ان هذه تغطات بالماده الفيليز، ولكن تغطات كامله من الجوانب، من الفوق والتحت لا. استاذ نال فاش ما تخافوش، غادي نجي تما نعطيكم واحد الحاجه. غادي نعطيكم لاماس فوليميك تاع لاسيي، لاماس فوليميك. غادي نعطيكم لا هوتور ديال هادي، لا هوتور اش ديال هادي. غادي نعطيكم لو ديامتر هنا، غادي نعطيك لو ديامتر هنا، غنسميه مثلا دي. غنقول لك بان لاماس فوليميك ايكال لو ديامتر دي ايكال لا هوتور اش ايكال. السؤال ديالي calculer la masse de l'état déposé. شحال أسطوانة، شحال من غرام ديال لاسيي ديبوزات هنا؟ شكون اللي يقدر بالكلمة يجاوب؟ هادو هما التمارين المعقولة. عندكم في الأول لاسيي أسطوانة، ولكن خاوي شوية عمرناها من برا، عمرات من الجناب، غطيتيها من الجناب كامل. ما عنديش واحد الشكل نوريه لكم في الفيديو بحال هادي. دابا ديال لابلاك شتو هي هادي، ولكن من بعد عمرات من برا. خصك ايماجيني في الاسباص. يلاه شكون اللي واحد الكلمه يقول لي كيف غادي نجمعها؟ شتي البلوكاج. المشكل هو الوقت ما كاينش، صندوق غدير. أستاذ أنا شكرا صحيح صحيح هذا جيد. غادي تشدوا هاد لابلاك الاولانيه، غتحسبوا لو فوليم انيسيال ديالها. لو فوليم انيسيال هنا لو فوليم ديال لابلاك في الاول، مساحه القاعده في الارتفاع، مساحه القاعده في الارتفاع. شكون مساحه القاعده؟ بي فوا ار كاري فوا اش. بي كاينه في التمرين، لو غيون هو القطر على جوج، انا عاطيك لا فالور دو تي، اش عاطيها لك، كلشي غتحولوه للمال، غتخرجوه بالمتر مكعب. اشنو هادشي؟ هذا لو فوليوم ديال لابلاك، ولكن ما كاين لا توافق على جوج. حيت غتمشي تخرجوا ليا هاد لابلاك هادي لو فوليوم فينا ديالها. لو فوليوم فينا شنو لو فوليوم فينا؟ هي مساحه القاعده في الارتفاع. الارتفاع ما تغيرش، هو النسبه، ولكن مساحه القاعده تبدلات. شوفوا مزيان، هذا غيون جديد، لان هنا هذا هو الغيون الاولاني، هذا هو بيتيتار. الاخر غتشدوا من المركز حتى لهنا، هذا هو لو غيون جديد ار بريم. غديروا في لا سيرفاس هي بي ملتيبليي بار ار كاري فوا اش، ولكن ار بريم، ار بريم زيد في اش. انا دخلت اش. المشكل هو ملي غتجيب لي ار بريم، شفتوا هاد ار بريم هادي، ما عرفتش واش غتبان لكم مزيان ولا لا. راه هي لو غيون الاولاني، لان هاد الاسطوانه راه هي هادي بحال هكا، راه كانت هي هادي. شوفوا مزيان، كانت في الاول هكا، وهاد المسافه هي ار. شكون اللي تزاد واحد شويه هنايا اللي دايره بيان سور ديال ليتا، وهذا الشيء اللي تزاد تنعطيكم ليبيسور ديالو في الثمن. تيقول لك تزاد واحد ليبيسور، يعني فينا هي المسافه ار بريم هي دي كامله. ار بريم غتولي هي ار الاولانيه زائد داك السمك اللي تزاد ليبيسور.
بلس او. في التمرين ار كاينه وتنعطيكم او حتى لي كيسيون ديال الاضاء، غتعرف ار بريم عوضها هنا حسن مع راسك. اش وليتي دابا حسبتي؟ حسبتي لو فوليم فينال ولو فوليم انيسيال. شكون هو لو فوليم فينال؟ راه هو لو فوليم انيسيال زائد لو فوليم ديال الليتر اللي تزاد، لان هاد لاطلاك هادي فيها راه هي هادي نيت ولكن تزاد فيها ليتر. دابا اش تدير؟ غادي تمشي تجيب ليا من هنايا لو فوليم ديال ليس ان ديبوزي، هو لو فوليم فينال ناقص فوليم انيسيال. توبه يلا جايه تبارك الله. اذا قلت الا قبضتوا هاد لابلاك هادي شفتوا لو فوليم فينال ديالو، حيدتي منه هادي شكون؟ هي داك الخوان اللي خاوي في الاول. اش غيبقى لك؟ غيبقى لك اللون الاحمر اللي تزاد، وهذا هو لو فوليم ديبوزي. غتمشي لاماس فوليميك هي لاماس سيغ لو فوليم، من تما غتجبد لاماس هي اوفيلفي هو عطاوها في التمرين، وهذا لو فوليم هو لو فوليم ديال اس ان ديبوزي اللي حسبتي او ديال الحساب ديال وتلقى لاماس ديال ليدا. هادو اسئله 5 نجوم. اللي فهم شي حاجه يكتب لي، عبروا واش فهمتوا ولا ما فهمتوا. السؤال شي بالقباح هذا اكرم ايزي يا ودي ايزي زوين. انا ما بغيتش نعطيكم لان الاسئله، لان الدراري عندي الصباح، الدراري عندي الصباح عندي ما عرفتش كيف هي. لا هنا انا عطيتكم سهل وتصور ويكون هاد لابلاك هادي درنا الميطال من برا ومن التحت ومن الفوق ومن الداخل. واش تفرج هاد الشيء دابا ما يتعطاش حتى من بعد نهضر فيه، لان هاد الشيء فيه شويه نقص عليا. التمرين الاولاني تيبان ليا فيه الكفايه، غندوزو للتمرين رقم 2.